سلامتا يقرب زي خبركم تعذبتي لإثيوبيا مواتات بالسلام بسطو مقبل أبرو مالك عالم زاري اسمع يكأي بحر أكسس سلاماوي بهونه منقد إثيوبيا ياسفقدال أبزي جزيزي كرنا أفريكا جهنماوي جنت زبلشم لجي بولو إذا تراي زي كونه أب زوري عالم زيركا كم عيني ساتا قمرا حوي زتفق بوليتيكاي جغرافياي بوتايو إذا علمنا ناب سالساي كوينات علم يخون ناب زبع سواترين تأتوت اتنقوت انك خون زغيل إسرائيل تركبلو جنكا كم عيني بوليتيكاي ساتا قمرا زفلت زوبا مع كلاي مبراق ترايو زخون يبلو. Moments ago, Israel launched Operation Rising Lion, a targeted military operation to roll back the Iranian threat to Israel's very survival. دروكوا إسرائيل إيران أب وطئ آتين رئلنا انت كرنا أفريكا كابتي عيني ساتا قمرات تتفيو مليسو ناب كبابيو ترر نابل بزورد بوليتيكاوي هاوي بكربا زلبلب سفرا انتحاليو كرنا أفريكا مخوانو تمرامرت بوليتيكان أحقراوي ركباتني قلتويم نايلومي رئيستي معكلاي مفراق زي كونس قداي وطري زوباون أحقراوين زخونة كرنا أفريكايو مجزاتي ورار قديفكا نزمنايان حقرات كوانتو سرنا نزلو جو بوليتيكاي استراتيجاب قمت بمئتاو عبيتي حقرات عب كرنا أفريكا واتحادراي مدبرا مدكوان كابز جمرو إنهالله إسران سلستن عمتات جيرو مالو كرنا أفريكا ناي سلستيو أحقرات مالت ناي أفريكا إيشيان إيروبان همبرت مراخة بسلزخونة راي نحرامز حقرات مكادادم بايتا كوينيو ركبالو اتمنتاي ازي زوبا عب نقداوين بوليتيكاوي منقصقاس بلجا سلازلوو سلازخونه عب قرن افريكا بقدم تختل امريكا جرمن سبين طليان جابان تشاينا سعوديا تركي امارات روسيا ايران بقطتا يخم تزواواري وتحدراوي اسرن عب قرن افريكا استامبا امبيرن علوا نايزن عبيت حقرات عبزي زوبا مهلاو جن نزي زوبا زيادا جهنم كم زخونا بركيتيو مخنياتو عب مونغوزن عبيت حقرات زفتر وتحدراوي رسمي عب زمدنا اتن عبزي زوبا نزركبا حقرات آلو تايو تلوافت يرولن علو نزي بايتا تتتاكيموم حيالي زي هقاويانن قبرش براويانن قجلتات عب قرن أفريكا تجاجحومن كاندرولون تانيهمن علون اي تتعدلو خوينو عبزي زوبا زركبا إرتراني تيبيانون عبزي علماوين زوباون تلوين زركبا اتزحزنجن اتي زركبالو زوبا نزلو تسقا كتبل عالم حانف نف نابلتلون كلا نزن كلتا حقرات جن كم رقماني كوتسرالو انترفو كوينات كال رباحي ترخبون تمالي كوينات لومي زحل كوينات صباحون نابو نابزي ترف كوينات يمرحلوا زخبركم تعذبتي نابتي لومي زازاربني رئستي تخيلكاتو أمونغو إرتراني تيبيان تفتيرو زلو وطري بعينتون متأنون فولين حدقنيان مخوانو نزستو على كلو بروهيو ازوات رزي بزلو متأنن تقمجيمنايو نابزي اتسف كويناتي عرقالو نعمتات كويناتي إرتراني تيبيان نمفتاشن بار كلتين هاقرات نزخت تلاو استراتيجيكاوي سلتي مئزاب نزي ترف رسمي نتصور سئلي هبنا ሁለት ፖርት የሚያጣንበት ምክንያት የኤርትራ ጉዳይ ሳይሆን የቲፒኤልኤፍ ጉዳይ ነው ምክንያቱም ለራሱ ሪዘርቭ አርጎት ስለነበረ ነው አቀዲምና ግን ነዘን ክልተ ሀገራት ናብ ዘይተርፍ ኩናት ዝሸመመን ጠንቂ ወተሐደራይ ወጥሪ ክንምልስ ክንፍትን መቸም ሀገር ንዝመረሃያ ትመስል ይባሃል እቲ ዝመረሃ ሕድ ክብል እንከሎ እታ ሀገሩን ሕድ ትብል ዝመረሃ ከዓብድን ከሎኻ ሀገሩን ምሱ ተዓብድ ኢትዮጵያ ያስፈልጋል ጦርነቱ አሰብን መያዝ አለብን የሚል አቋም ነበረኝ በፎርማል መድረክ ያነሳሁት